الشهر السابع والذي يعد بداية المرحلة الأخيرة من الحمل، وتظهر فيه عدة أعراض، ومنها ما يلي: أولا تشنجات القدمين واليدين. ثانيا الإحساس بحركة الجنين بصورة أكثر وضوحا. ثالثا زيادة مرونة المفاصل واختلالها. رابعا الشعور بالانقباضات الكاذبة، والتي يشار إليها أيضا بانقباضات بريكستون هيكس، وقد تخطئ المرأة بهذه الانقباضات معتقدة أنها انقباضات المخاض أو ما يعرف بالطلق، الدالة على أن موعد الولادة وشيك.